السلام عليكم، كيف بقيتوا؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ تحياتي للجميع. مغبور هادي، توحشكم بزاف. واش غادي نقول لكم، راكم كتعرفوا دابا الصيف ولا السخانه، كل واحد شنو كيقول مع العائله. راكم عارفين ما كيعطيكش عندك شي الكانه ديال التصوار وديال باش تنزل ولا باش هذا، ما كتبغيش تدي حتى شي واحد، كتبغي تخلي وقتك كامل للعائله. داكشي علاش ما حطيت حتى شي حاجة. واليوم غادي نشارك معكم ان شاء الله نهار اللي هو بسيط بزاف، يعني غنمشيو نتغداو عند اختي. اليوم اللوسه اختي هي اللي كانت عارضه علينا، ومشينا لعندها للدار ديالها وجلسنا شوية. المهم هتا تبحروا الدراري وعملت اختي سكسو، عاودوا مشينا لجهة المرسى. اش غادي نقول لكم، دوزنا عاود من تما عملت بالدراري شي دويره. هذا العيل تخيل اللي كتشوفوه هنايا، كما كيبان لكم حنا عاد طالعين لواحد البلاصة كيقولوا الملاليين. المهم جلسنا شوية تما، عاود برودة تبارك الله ما شاء الله، البرودة فنه. صافي جلسنا تبارك الله مع داك الجو، مع داك الغدا، مع الدراري كيلعبوا، مع الاستاذ اختي كانت تما عاود. ايوا صافي دوزنا النهار واعر. انا قلت علاش لا ما شاركش معاكم النهار ديالي كيفاش داز. نتوما كتشوفوا الريكونه عامرة بزاف. باقي ان شاء الله عندي الفيديوهات غير خصني ننزل وصافي، مصوره السهرة، مصوره المعرض، عندي بزاف د الفيديوهات خاصني ان شاء الله غير الوقت وصافي باش ما ننزل حتى شي واحد. راكم كتعرفوا ملي كيكون التصوير كنبغي اغلبية كتكون العائلة ما كنبغيش نشبر حتى شي واحد. داكشي اللي كاين. كنهضر مع العائلة خايشت معصب مع بنتي ومع ومع العائلة اختي. المهم دابا حنا قربنا للدار ديال اختي. المهم عندها واحد الجريدة كتحمق من داخل، عندها الوريدات فيها، عندها الجريدة كتحمق والوريدات كاملين، داك الورد اللي فيها من السما اللي كنقرب لك كنقول اختك تعطيني النقلة من هذا وتعطيني النقلة من هذا. المهم قالت لي اللي عجبك هز منه وصافي. المهم داكشي اللي كان، تغدينا معاهم وجلسنا شوية معاهم. فاتشوف على عندها الجرده كتحمق صراحة الله، عجبت لي بزاف هاد الجريدة هادي، فيها الليمون، فيها البرقوق، فيها داك ديال النيش، فيها بزاف ديال الحاجات في هاد الجريدة. جات صراحة الله واعرة وعجبتني هنايا الارض هنايا عجبت لي بزاف. درت واحد الفيديو مع الدراري ديال المرسى باقي تا هو ما نزلتوشي. ديت العائلة عاود تغدينا تما مجموعين وصافي. عاود بان لي رضوان عاود عملت معاه الفيديو صافي. مرحبوا بينا عاود كما العادة. الصراحة داك الدراري عمرها دار وصافي، تعاودنا شوية مع بعضياتنا صافي. وجدونا الطابله، اش غادي نقول لكم ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم وصافي. يعني كيعتانيو صراحة، انا بدا كيعتانيو بيا ملي كيشوفوني تما مرحبا بك مرحبا بك. وشافوا يما عاود عجبهم الحال، ملي جلست معايا يما والبنات خوتي عجبهم الحال بزاف. انا خرجت على برا كنوريكم داك الجريدة، من موراها الزيتون، من موراها الكرموس تبارك الله، السيجار الكرموس، الدنيا عامرة الخير تبارك الله. المهم هنايا راه العيل ديالي هو اللي جالس ويما كانوا كلشي. المهم درنا الصاد وجلسنا على برا كما كيبان لكم هنايا. وكنعتذر على الصوت ديالي، راه الماء بارد خرج لي على الصوت ديالي. وكنبغي نقول لكم شكرا بزاف على اللي كيساقسي فيا وعلاش ما كتنزليش وعلاش ما كتهضر. ها هذا هو السبب اللي قلت لكم علاش. وكنبغي نشكر الاصدقاء ديالي كاملين اللي عندي في الواتساب، كنقول لكم شكرا بزاف وسمحوا لي لما كنردش عليكم. يعني راكم كتعرفوا ملي كيكونوا الضيف والله التليفون ما كنقرب ليه قسما بالله. الا كانت شي حاجة ضرورية كنمشي نهيدا نهضر فيه ولا شي حاجة. هذا ما كان. وش غادي نقول لكم هنايا اختي راها صافي هذه الساعة كنا عليه نحطوا الغدا. يعني راني اختي كتوجد معايا اخرى، كتبان لكم انا داك الشاشيه وداك التخربيق ديال من هذا الوان. ايوا صافي. هنايا هاد المقطع هذا راه مشى لي بالغلط، راه باش نشارك معكم الدراري المرسى. المشي ديال اللي كنت ماشية بها للمرسى باقي عاد نحط لكم الفيديو ديالها، اما عرفتي كيفاش دابا مشى لي في الفيديو قلت ماشي مشكل فيا، mais عادي يقطع ولا يمسح صافي. هذه الدخلة، هذه الدخلة ديال الدراري المرسى جات مع الفيديو قلت خليها بالراسها، باقي عاد نحط لكم ان شاء الله الفيديو وصافي. هنا رحنا بدينا كنغرفوا للدراري. شوف تبارك الله على قصعه ديال السكسو غزاله ما شاء الله، جات فنه واحد القصيعه. هنا رحنا بدينا كنغرفوا للدراري، العيال صغارين كتعرفوا ما كيلحقوش الطبلة، جات كبيرة تبارك الله ما كيلحقوش. وقلت لهم علاش لا ما نقسم لهمش الطبيصلات، كل واحد نعمل له الطبيصه ديالو. داكشي اللي كان عملت لبناتي وعملت اختي عملت العيال ديالها. صافي وكلينا على خاطرنا. كما كتشوفوا الكيسان بلاستيك حتى تغدينا على برا، غير بداك الجريدة قلنا باش ما يطيحش بلا ما نرونو لداخل. داكشي اللي كان. المهم تغدينا على برا والحمد لله داز واحد النهار غزال ما شاء الله، ووليداتنا فرحانين. وهادشي اللي الاهم، هادشي كامل هي العائلة كتكون مجموعة ومعنا يما ومعنا خواتي البنات، هادشي اللي كاين. وبنادم كيبغي يستمتع بداك الوقت قد المستطاع، يعني انتينا معاهم انتينا فرحانة سبحان الله العظيم. كتكون عائلة كتكوني فرحانة كتكوني. ودابا اش غادي نقول لكم، ملي كيقربوا يقولوا حنا ماشيين ولا هذا، صافي كيبدا الحريق فينا. ولادي كيبدا يقولوا جلس معنا عزيزه، بقى معنا عزيزه، ويرغبوا في خالاتهم. جلسوا والو ما بغاوش يجلسوا، صافي قالوا غدا هي غدا يمشيو ان شاء الله، الله يوصلهم على خير. وصافي هادشي اللي كاين. باقي ان شاء الله حتى انا عندنا واحد العرس ان شاء الله غادي نهبط نحضر له، وغادي نرجع نتلاقى معاهم ان شاء الله يا ربي. بعد ما تغدينا ما نديوش على هاد الكسيعه هادي مرونة والكيسان بلاستيك ما ديوش عليها وصافي. المهم جا واحد الطعام غزال. المهم بعد ما جمعنا غادي ننزل حتى شي حتى flan، غادي ننزلو ان شاء الله. عملت flan وعملت المهم الخضرة ديالو وال dessert. المهم déjà داكشي 5 جا واعر تبارك الله. المهم هنا غادي يكون تالا الفيديو ديالي. غادي نقول لكم شهية طيبة وجمعه مباركة لكم ولجميع المسلمين يا ربي.